أكلمكم خاف والله يا شمرة تعبتوا كل القبائل من قبلكم وبعدكم. أولا اللي ما يعرف شمر ما يعرف السعودية. إن جيت لتعريف الكرم والطيب والعلم الغانم فأنتم أحفاد حاتم الطائي، وإن جيتم لطاب الساس فأنتم خوال عبد الله بن عبد العزيز وخوال مشعل بن عبد الله بن عبد العزيز وخوال تركي بن عبد الله بن عبد العزيز، ومنكم مشعان بن فيصل الجربة. وش خليتوا يا شمر؟ أقول أنا كتبت أبيات وكل شوية طلعها، سامحوني عجبتني وقلتها وأنا في السيارة، ولا أنا ترى ما أكتب، أحس أن الشاعر اللي يكتب مع احترامي يعني يبي له ياخذ دروس خصوصية، لكن الله يرحم والديك. أقول لاقيل شمر شاش راسي وفزيت، لاقيل شمر شاش راسي وفزيت، أنا جنوبي وأعشق فعول شمر، لاقيل شمر شاش راسي وفزيت، أنا جنوبي وأعشق فعول شمر. شمر هلا النخوات والطيب والصيت، عدوكم في الأرض كنهم سمر.